السلام عليكم، مرحبا ديالنا. لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راكم تكونوا توحشتوني، ولا راه دابا جايبه لكم واحد جاية وجايبه معايا، جاية وجايبه معايا. غندير لواحد اختي واحد مقلب، اقسم بالله ما فراسها ما متعاود. وهنا لابسه لكم الخمار، ونتمنى تفرقعوا لي هاد الفيديو هذا، هاد الفيديو، وطلعوه ليا مزيان وتبارطاجيوه كاملين، على حقاش غادي نديروا عبره. ولاني يعني غندير هاد اختي، حيت قلت لها غندير لك شي مقلب، قالت لي والله نعيق به. دابا غادي ان شاء الله جات الساعة اللي فين نديروا لها وما غاديش تعيق ان شاء الله باذن الله. وتسناوني ان شاء الله. ها نتوما دابا غادي تشوفوا انا درت هاد الخمار باش ما تعرفنيش. شنو هي الفكرة ديال المقلب؟ المقلب ها انا غادي تشوفوا، غادي نديرها. انا جبت الملحة هانتوما، راني شريتها معايا هذا، وانا عاد جاية دابا من عند عكوزتي وراها ما دايراش، غادي نجيب عندها، راه غادي نمشي لعند بنتها نتغدى اليوم، دايرة لي الغدا الله يخلف عليها. وراني قلت ندير لها المقلب عاد نمشي لعند بنت اختي. دابا راها ما فراسها ما تعاود، وانا هاني جبت الملحة وغادي نمشي، راه عندهم الكاميرا وغادي نمشي لها فم الباب ونبقى كنرش لها بحال هذا، بحال راه جاية شي مرا كتسحر، راه تدير لها. حيت لحقاش اخوتي راه كانت دايرة الحوايج ودايره يعني عمرات الحانوت وشجعتها ودرت لها باش تبقى تبيع وتجلس زعما، حيت انا دايرة مهنة ديال الخبز، وهي قلت لها ديري بنتي الحوايج ما تيخسروا ما تيضيعوا، اما انا راه الخبز الا ما كانش البيع راه تيخسر وتيبقى تيضيع ليا. قلت لها ديري حوايج، الا بعتي 4 ديال البياسات ولا 5 منها تنوسي منها، يعني تديري وقيتك في العشية تعمريه وديري ناس، تكتبي ناس زوينين والناس يعني هذا البيع والشراء الحمد لله راه زوين. وهذا الشيء اللي يعني اللي قلت لها، ولكن مسكينه باعت وتحمسات وبقات كتبيع، ولكن واحد اللحظة ما بقاش تحملتها للدرجة والله ما كتقلت له. تنبقى نسولها والو، كتقول لي والو اختي راه قالت لي بقى كيجيني القلب راه تيدير هادي. مسكينه ولدها هو كاع كي اللي قال عمره بهذا، وباقي دار فيه مصور وهذا الشيء بحال سيبير، دار سيبير. ونتمنى الناس كاع اللي قرابين هنا في مكناس يجيو يبقاو يصوروا ويجيو، الا خصاتهم شي حاجة تيدير الكواطر تيدير كلشي تبارك الله، والله الا داكشي زوين. وكل اللي قال بنادم راه قريب هنايا في الانصام ومالين اناسي، كاع اللي كاين هنايا ساكن قريب وبغى يتصور ولا شي حاجة راه عنده تبارك الله تصاوروا زوينين وكادرات زوينين. ونتمنى تكونوا على خير وبخير، وتسناونا المقلب اللي بغينا نديرو. انا ما عندها نمشي دابا، نمشي من دابا حتى سميتو دايرة خالتها خالتي نعيمه. oui هاد القميص جاية ولي ديما تتخرج ما والو، دوك البويض تيتوسخوا ولاد الحرام مع الصهد. شنو هادشي الثاني هذا؟ راه ولا تفيق فيك راه صيفطات صباح الخير. شكون؟ حمزة؟ شكون اللي جا عندنا؟ ها؟ شكون هذاك؟ ضياف؟ ما عرفتش. كترش كترش الله. شكون هذه؟ هبطه بالحفا كاع. اجي اختي اشريفه، اشريفه. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف هكاك هكاك هذا بالحفا الوالدة. المهم خوتي خواتاتي، حنايا حاولنا نستغلوا اي كاميرا كاينه في الدار. هذه الكاميرا ديال الباب كيف ما كتشوفوا، ها هي فاش كانت جات خالتي يلا غادي تبدا المقلب، فاش جات هازه الملحة. المهم حنايا حاولنا نشدوها. كاميرات متعددة عندنا في الدار، صور محمد، صورت حتى انا. غادي نخلي لكم partie فاش انا صورت باش درنا هذا المقلب لماما، وكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتشجعونا بهذه القناة، وما تنساوناش اللايكات وال partage. خليكم مع الفيديو. المهم هنايا فاش خرجت ماما راه هابطة حفيانه، هابطة كتجري مع ما كانش خبارها، مكناش مقلب نقولوا لها راه دايرين لك مقلب، هانتوما خرجات كتجري باش يلا شدات خالتي ومشات كتشهد عليها الجيران. هانتوما حتى ياسر كان خارج مخلوع، ما كانش خبارو حتى هو. في هاد اللحظة كانت شداتها وكانت دارت عند الجيران تتقول لهم هانتوما شوفوا هاد السيدة لقيتها كترش ليا قدام باب داري، وخالتي باش ما تنوضش شوها في الدرب اضطرت انها تحبس المقلب وعرات لها وجهها. وهنايا باش اكتشفت بانها خالتي اللي دايرها مقلب. وخليكم مع الفيديو باش تشوفوا من زاوية واحدة اخرى. صوره هبط هبط محمد، سربي سربي. هاي نهبطو نصوروها باش نحطها في اليوتيوب نشوفو هاد السيدة. اشريفه بسم الله الرحمن الرحيم. شوف تهلاو لي في اللايكات وفي ال partage، الله يحفظكم، باش لقى نعاود ندير لها واحد عاود اكثر من هذا. هذه لهم جيب اللي عارفو. انا خوتي انا قلت توحشتوني وهاني جيت وجبت لكم صافي مقلب مقلب. قلت ما دايرش ليه، ما كاينش اللي يكون دارو الله اعلم. والعظيم اخوتي اقسم لك بالله العلي العظيم الا داروها بيا انا راه ما كتندارش بيا، ولكن راه داروها بيا هذا النهار هذا، وراه غادي تشوفوا كي راني خارجه كنجري، يعني ما معولاش. حنايا كنقولوا لها تسناي هاكي بعدا غير ما تلبسي في رجليك، ما لبساش السيدة حتى في رجليها. وهذا الشيء اخوتي انا راه دايز عليا، راني كنت كنلقى شحال حوايج في الباب وما كنتش متيقه. منين دار ليا ولدي الكاميرا الله يرضي عليه، يعني شفت السيدة كترشرش كترش وحاليه وكترش وكدور على العتبة وكترش. دخلنا عليكم بالله، واش بغيتوني انا عاد ندير الدرة ولا غادي الدرة؟ راني عاقده راسي، راني نايضه ليلة الصباح عاقده راسي عقده باش كنقضي شغلي، ما كنبقاش. راكم عارفين في وسط الكوزينة خص الواحد يدير الدرة ديالو. وراني خارجه كنجري اخوتي، راني ما صدتش فاش نلبس الصنداله ديالي. كي درتو لاباس عليكم، درتها بك ولا ما درتهاش بك؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ولكن قال لك الا درتيها في النساء لا تنساها، والا درتيها في الرجال ترجعها. والله اخوتي هادي راه مقلب. دابا ان شاء الله حيت تفرجوا فيها في هذا ديالها بعدا اللي درتو لها اللي زوين اسخون، غادي نحط لكم المقلب اللي دايرة ليا انا. غنحطو عندي في القناة، نحطوه هنا راه غادي ان شاء الله نحطوه هنايا. وميعاد المقلب اللي دارت لي في الرباط حتى انا راه خرجت لي على هي. انا عندك انا راني ما خسرت الهضرة لا والو، هي راه فيها طيط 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 ماشي. المهم غادي تشوفوا، يعني قال لك اللي عطاك وما عطيتيش تسمى بلا سنان. انا راه بسناني انا عطيتها دابا ودرت لها واحد المقلب اللي ما ضايرش، لحقاش راه غادي تغدى عند شي ناس وراها ما بيتش عندي، وتفاهمات مع بنتي ابتسام اللي ناعسه بناتي وولدي اللي داروا لي هذا المقلب هذا. والله ما ظنيتها يديرها لي ولدي، قلت انا كاع بناتي راه يضحكوا معايا، ولكن ولدي ما ظنيتوش يديرها لي. سمع خوتي وخارجه تنجري، ولدي تابعني مرة تنقول له ولدي جري، لقيت ولدي فاشل، قلت بالك نجري انا اللي مرة بحالي وشديتها خوتي وشديتها من وراها. دابا شي بلا ما تحرقي لهم المراحل غادي لا تشرح حتى الاخر، عادي تشرح حتى الاخر عاد تحرق. ايوا شوف خوتي حدايا موسى، حدايا مصبانه، حدايا عرفتي واحد الناس ما عارفين الا دايرة قناة ولا ما دايرهاش، اقسم لك بالله العلي العظيم الا تنقول لهم دوزو تشهدوا، لا شهدوا عليها، شوفوا واش راه كترش لي، والكاميرا درتها غير على قبلكم بحالكم نتوما يا هاد الناس اللي كديروا الانسان الله يستر فاش يخرج عقلو او لا فاش تخليوه مسوس. اما راه هو ما يصيبنا الا ما كتب الله لنا. ولكن لا يفلح الساحر. ولكن شوف لا كنت عليك غتجيك، ولكن راه الخوف من الله تبارك وتعالى. وياكم الناس، وياكم تبقى تاديو الناس، راه الله ما تلقاو اخرتكم. شوفوا اختي الله انت تدخلي في الكاميرا، الله يحكي الله اختي هذه يعني راه عبره، حيت هي راه واقعة، راه حتى نجيو هكا نهبطوا تلقاو الله الا خلي، واللي دار شي حاجة راه يخلصوا الله، راه باقي نخلص ليه. ولكن راه عبره للناس، بنادم اللي ما تيكون شي ايه يدير لكم شي حاجة ولا يجرحكم بشي حاجة ولا اي حاجة تاديوه تاديوه، ما ديروهاش اخوتي، راه باقي الله حتى اللي دار له شي حاجة يصبر الله تعالى هو يخلصو، ما تخلصوش بنفسكم، حيت راه غادي تضيعوا مع الله وتضيعوا مع العبد. ايوا هذا هو ال message ديالي، والله يحفظكم. هذا message عطاتو لشي ناس، والله يحفظك، انا راه عطاتو لشي ناس اختي، ولكن انا راه ما بغيت نجرح حتى واحد. انا راه قال هذاك اللي دار شي حاجة راه الله تبارك وتعالى راقبنا، واللي كيتعدى على شي واحد راه ربي تبارك وتعالى راه تيقبضو في الدنيا خوتي، راه الا ما تقبض هنا راه يتقبض لهيه، واخرتكم ديال لهيه راه ديال لهيه اكثر من هنا. وهذا هو الفيديو ديالي، خليت لكم الراحة ولهنا، انا راني خارجه، نيت راه جاية باش تلقى تخرج نمشيو لدوك الناس وباش عاد ما تيقاش دخلي في الكاميرا معاك. فاش ما عرفاتش راه حيت قلت لها راه غادي ندوز لعند هذا، ولكن غادي تشوفوني ان شاء الله فين نمشي، غادي نعاود نحط لكم داك المقطع ديال من غادي نمشي. الله يحفظكم وشكرا لكم وتبارك الله عليكم. ولكن ديروا لي اللايكات وال partage، بارطاجوا هذا راني بغيتو يوصل للناس اللي كيأديو خوتهم المسلمين. الله يحفظكم وشكرا لكم والله يحفظكم. انا شوفوا الناس العين راه كتدخلي في الكاميرا حتى خوتي، انا حيت انا دابا حيدات لك الكلمة المقلب، راه دابا راه كترجعك الله. دابا ديري لي شوفوا خوتي، هذا message للناس اللي ما كيخافوش من الله، خافوا من ربكم تبارك وتعالى. راه والله يا هاد الشيء اللي كيدير شي حاجة خايبة يا غادي ترجع ليه ولحبابو وليه ولولادو. راه الا ما تخلص الانسان في الدنيا راه في الاخرة يا ويلو يا ويلو. تقاو ربكم وتقاو الله، ما تاديوش خوكم المسلم، راه ما تاديوش حتى بالكلام الخايب. شي الكلام الخايب راه ما كنبغيش انا نادي الانسان حتى به، ولكن هذا message لشي ناس. خليت لكم الراحة، شكرا لكم بزاف. وها انتم اخوتي باش خلعتها، طاي الملحة هي ديال التاكا والملحه الحية، الملحة الحية ماشي الملحة الحية ديال الحانوت، حيت ما عنديش هنايا ما عارفاش فين كيتباعوا. المهم خلعتها بالملحه اللي كنديروا للطاوه وترش وغاديه هكايا ونكون اختي راه ما بانت لي انا ملحة لا والو، راه بانت لي كديري بحال هكا كترشي، حيت انا راني كترشي وكدوري على العتبة. حيت انا راه قلبتها راه درتها في انا كيحسب لي شي مرا شارفه بغات تجلس بغات تجلس ترتاح. المهم جاية راه شي مرة شي صونيو عليا تيقول لك بغاو باش خلعتها حتى شي حاجة الله يقبل. انا كنتسنى المراة زعما تصدق عليا ولا شي حاجة تلقاها كترش ترش ترش وكدور على البلاصة. باش تتاكد تتاكد. انا قلت لها بسم الله الرحمن الرحيم عاد نقلت الدست. واش غنقول؟ يا بسم الله الرحمن الرحيم، وغادي تقولي بعدا داك الدم بسم الله، قلت بسم الله الرحمن الرحيم وما يسيبنا الا ما كتب الله لنا. صافي نسيتي، اما تتقولي بسم الله تكون على الله، لا حول ولا قوة الا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم، فكرت بسم الله وفاش راه غير ما عرفت كنت حتى تفكرت مرة غندوز، فهمتي؟ والله وكنقول شوفوا بعدا شوفوا بعدا باش تعرفونا كنخافوا على ولادنا. كندير لولدي هكا ما دوزش انت، ما خلاتوش يخرج، ما خليتوش هو يخرج ويا انا دزت. الله يعاوننا مع الله. وشوفوا كي كنخافوا على ولادنا بزاف، ايوا هكاك خافوا على ولادكم وخافوا على ريوسكم وخافوا ربكم. راه رب العالمين كلشي فوق مننا. الله يدير هذاك يدير لنا شي تاويل ديال الخير. ولكن هذا المقلب والله لو كان كنت عرفتو بين غيديروه ليا والله ما نديرو معاهم، ولكن. دارتو ليا اختي، ولكن تسناني الا ما رديتولهاش غنحطو في القناة ديالي. واحد وانا واحد. سدي الكاميرا بركة، خلاص، السلام عليكم. ها انتم اخواتي.